بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم كل اسم هو له، الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. نسأل الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. حديثي معكم هي السورة التي قرأها الإمام في الركعة الأولى، العاديات، وبينصب موضوعنا حول إن الإنسان لربه لكنود. لكن قبلها تعالوا نرجع للقسم. السورة ذي فيها كنوز وفيها فوائد وفيها عظات كبيرة وعظيمة. السورة افتتحت بالقسم: والعاديات ضبحا. العاديات هي الخيل، والضبح هو صوت النفس وليس الصهيل، صوت نفسها وهي تجري. فأقسم الله بهذا الخيل لأنها خيل المجاهدين. الخيول ثلاثة: خيل لرجل أجر، ولرجل وزر، ولرجل ستر. الأجر اللي في الجهاد، واللي هي وزر اللي هي المفاخرات والمباهاة والأمور هذه. وأما الستر اللي يستخدمها في أموره من المباحة وحياته. هنا أقسم بالعاديات الخيل المجاهدين وصوت نفسها أثناء جريها. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا. القدح هو صوت شررها، حوافرها لما تقع في الحجارة فتحدث شرر. والمغيرات صبحا، هذا وقت الإغارة، وهو وقت غفلة، لأن من أكبر أسباب النصر أنك تباغت العدو على حين غرة منه. فوصف الله سبحانه وتعالى أنها مغيرة في الصباح، وأثرن به نقعا، أثارت الغبار في المعركة مع الحركة يحصل هناك غبار، فأثرن به نقعا أثارت الغبار، فوسطن به جمعا، فرقت جمع الكفار. هنا القسم هذا العظيم، أقسم الله بهذه القسم العظيم. جاء جواب القسم: إن الإنسان لربه لكنود. طبعا ينقسم الناس أمام الدعوة وأمام دعوة الرسول وأمام القرآن إلى قسمين: قسم يستجيب للنبي صلى الله عليه وسلم بمجرد ما يسمع القرآن ويعرف الحق يؤمن. والقسم الثاني ما ينفع معه إلا العاديات ضبحا، ما ينفع معه. ولهذا شوفوا كفار قريش لما كان الرسول في مكة كانوا يقولون ساحر، مجنون، كذاب، شاعر، من هذه الأمور. لما دخل مكة ب10,000 في عام الفتح قال: ما تظنون؟ قالوا: أخ كريم وابن أخ كريم. لأن في ناس ما ينفع معه الكلام الطيب، لا بد يجيب القوة. في اللي فر، واللي قتل، واللي أسلم بعدها. هنا إن الإنسان لربه لكنود. طبعا كلام المفسرين في لكنود كثير، لكن هو أظهر الأقوال فيها إنه الإنسان الكفور لربه الجحود لنعمه، كافر بربه جاحد لنعم الله. ولذلك أيها الكرام، هؤلاء جاءهم الرسل: ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا. بعثة نبينا محمد جاءهم وقالوا: يا ناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. قالوا: تبا لك سائر اليوم. ولذلك أيها الكرام، هذا القسم الأول كافر بالله ومصر على كفره وعلى غيه. والقسم الثاني جاحد لنعم الله. إحنا نرفل في النعم التي لا يحصيها إلا الله، إذا ما نقدر نحصيها فكيف نشكرها؟ وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. الله جعل حياة الإنسان قائمة على الطعام، على الشراب، على النفس، حياته.
فكل ما أكل قال الحمد لله. هذا المؤمن. إن الله لا يرضى عن العبد أن يأكل الأكلة فيحمده عليها. شوف بس كلمة بسيطة تقول الحمد لله اللي أطعمني، الله يرضى عليك. ويشرب الشربة فيحمده عليها. أيضا النفس هذا النفس الله سبحانه وتعالى ما جعل أحد يتحكم فيه، لأن ممكن تصبر عن الطعام يوم يومين والشراب، لكن النفس ما تستغني عنه لحظة. ولهذا الله يقول إن الإنسان، وهذه حالة، إن الإنسان لربه لكنود، هذه حالة عامة في الإنسان إلا من رحم الله. إن الإنسان لربه إيش؟ لكنود. كافر بالنعم، كافر بالله، جاحد لنعمه. هذه حالة عامة لكل الناس إلا من رحم الله. طيب هذا النفس يا جماعة الله سبحانه وتعالى أعطانا إياه. اكتم نفسك. لأنك الآن ممكن تصبر عن الطعام يوم يومين والشراب كذلك، لكن النفس ما تستطيع. ولا يعرف قيمة هذه النعمة إلا من أصبح يتنفس عن طريق الأكسجين هذا، وهو يحمل الأسطوانة هذه. وهو الله سبحانه وتعالى أعطاك هذه النعمة، نعمة النفس هذه. ولهذا ما تجد أي حرج. تعرف أن النفس عن طريق الأكسجين ترى صعب جدا. ومن هنا أيها الكرام، شوية يا جماعة أحيانا يروح الواحد مستشفى يقول نعطيك أكسجين ويحبسونك ساعة وما تصدق أنك تخرج من المكان، وأنت تتنفس لا إرادي بدون ما تحس. هذه نعم الله علينا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد. متى يشهد؟ يوم القيامة، ما هو الآن. الكافر الآن الجاحد للنعم، الكافر بالله ما يقرر الآن، ما يعترف. لكن يوم القيامة يقول الله: يا بني آدم ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا. ليش كفر؟ ليش جحد النعم؟ غرتهم الحياة الدنيا، وشهدوا على أنفسهم أنهم إيش؟ كانوا كافرين. شهد على نفسه أنه كافر. والله سبحانه وتعالى أيها الكرام يبين لنا إن الإنسان على، وإن يقول إني بل الإنسان على نفسه بصيرة، يعني شاهد. هنا بصيرة بمعنى شاهد. ولو ألقى إيش؟ والله إني ما سويت، والله إني فعلت لكن تشهد عليك إيش؟ أعضاءك. فالإنسان يقول معنا إن الإنسان على نفسه يوم القيامة شاهد، ولو أن قدم قبل ذلك المعاذير. متى تشهد؟ الآن الإنسان لكنود، كافر بالله، جاحد لنعم الله. هذه حالة عامة لكل الناس إلا من رحم الله. وسيشهد على نفسه غدا أنه وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. بعدها وإنه لحب الخير لشديد. هذا سبب كفره. ليش جحد؟ إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. من يوم يحس الإنسان إنه مستغني تجد إيش؟ يتمرد، وتتمرد جوارحه. سبحان الله. إن الإنسان لربه لكنود. إن الإنسان لا يطغى يتجاوز الحد في المعاصي. أن رآه إيش؟ استغنى. إذا حس إنه مستغني وإنما كذا تمردت جوارحه على طاعة الله. ولذلك هنا سبحان الله أيها الكرام، إن الإنسان وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. في سورة الفجر قال: بل وتحبون المال حبا جما. فيه فرق بين المؤمن والكافر. الكافر يحب المال حبا جما. ليش؟ لأنه يحبه من باب التفاخر والتكاثر. والمؤمن يحب المال علشان يقضي حوائجه، تستعين به على طاعة الله.
إذا المؤمن دخل المال في قلبه يبغى يتكاثر ويبغى يتفاخر به، لحق الكافر ويحصل له المعاصي مثل الكافر والعياذ بالله، يتمرد وتحصل عنده من المؤمنين بهذه الحالة وبهذه الصورة. تحبون المال حبا جما. إذن إيش الفرق بين المؤمن والكافر؟ المؤمن يحبه علشان يقضي حوائجه وما يحتاج للناس، والكافر يحب المال من باب التكاثر والتفاخر، ولهذا هو اللي حمله على الكفر وحمله المال على الجحود. نحن قلنا لكنود كافر بربه جاحد لنعم ربه، هذه حالة الإنسان بشكل عام إلا من رحم الله. في الختام أيها الكرام، ألا يعلم إذا بعثر ما في القبور، أي سيعلم هذا الكافر الجاحد كافر بالله سيعلم غدا إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. لأن حين إذا بعثنا غدا تصبح أقدامنا كلنا سواء، اللي يطيع الله واللي ما يطيع الله، والكافر والمؤمن، ونخرج كلنا حفاة عراه غرلا حاسرين عن رؤوسنا، ما على رؤوسنا شيء، حافي عاري ما عليه شيء، ومتجرد من جميع ملابسه، وهذا يدل على ضعفه. خلاص أنت الآن ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة، ولم يقف عند هذا وتركتم ما خولناكم، كل ما كان معك خليته في الدنيا وأقبلت على الله حافي عاري. وكل واحد يا جماعة مسؤول عن نفسه فقط، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه، يعني مشغول بنفسه. كل واحد والله أمك وأبوك قريبك ما تلتفت إليه، أنت مشغول عن نفسك. طيب التحصيل ما في الصدور يميز العمل اللي لله ويميز العمل اللي لغير الله. أنت مؤمن، أنت كافر، عملك هذا لله، عملك هذا ما هو لله. يحصل ما في إيش؟ كلنا نصوم وكلنا نصلي وكلنا نفعل الخير وكلنا نقول لا إله إلا الله. فأول فرز يفرز المنافقين، ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم ليش وما هم بمؤمنين. أول شيء يفرز يحصل هذا مؤمن وهذا منافق. ولهذا أنا ذكرتكم في المحاضرة السابقة اللي هي رحلة قبل الرحيل في الصراط، الفرز يفرز في 4 مراحل. أول مرحلة السجود، ثم الأنوار، ثم الصراط، ثم السور اللي على متنها فضرب بينهم بسور، يفرز المؤمنين عن المنافقين. انظرونا ألم نكن معكم، كنا نصلي معكم، كنا نفعل الخير. فأول شيء يفرز المنافقين. المرحلة الثانية في تحصيل الصدور، الآن كلنا نعمل، منه الذي لله ومنه من لغير الله. والله يا جماعة إن في رجل، أحد الأخوة يقول إن في رجلين في المنطقة هنا وهما شقيقين أشقاء، واحد كريم واحد كان مرد حق. في اللي كريم شافوه في المنام بعد ما توفي، رأوا مكانه ما هو طيب، قالوا يا أبو فلان بابك مفتوح وكريم، ليش مكانك ما هو طيب؟ قال ما هي لله. الكرم هذا ذبحه ولا أعطاه وعط فلان وكذا ما هي لله، ضاعت. والآخر يا أبو فلان ما شاء الله مكانك عالي، قال كلمة الحق رفعتني. كلمة الحق لما تقولها ترفعك. هو كان يا جماعة مرد حق، وإذا جو عنده يحكم ولو على ولده. وترى اللي يحكم على اللي يحكم بالعدل ولو على أنفسكم، وتقرونها في آية الصلح، واللي يصلحون واللي يعدلون بين الناس. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء على أنفسكم ولو الوالدين، ولو قال والأقربين والوالدين، حتى لو أبوك أقرب قريب لك. ولهذا هي الآية هذه في سورة النساء تبين أيها الكرام كيف تحكم وكيف تصلح.
لأن ما يصلح غطغطة. على كل حال هذه اللي سيعلم، ألا يعلم إذا بعثر ما في القبور حصل ما في الصدور. وبعدين لعلمكم هذه الأشياء الله يظهر عدله، وإن ربهم بهم يومئذ إيش؟ خبير. أي كل واحد منا مكشوف أمام الله. لعلمكم كل آجالنا وأعمالنا وأحوالنا مكتوبة قبل خلق الكون ب50,000 سنة. كل قول تقولها أنت الآن، بس مجرد كلام تقوله مكتوب. الملائكة لما تصعد بعملك من هنا، العمل اليوم اللي تسطره الملائكة يرفعونه يجدونه موافق للي في اللوح المحفوظ. عملك هذا اليومي هذا اللي مكتوب يوافق اللوح المحفوظ كله، حتى قبل ما تولد أنت تكتب رزقك وأجلك، لأن علم الله فينا سابق. ولهذا لعلمكم إن ربهم بهم يومئذ لخبير، عارف. وهذا اليوم يقول الله في آخر سورة المائدة: هذا يوم ينفع الصادقين صدقه. الله يجعلنا من الصادقين. نقف عند هذا القدر. شفتوا ما أعظم هذه السورة العظيمة، وكيف الإنسان وإن سيشهد على نفسه غدا إنه على نفسه إلا من الله سبحانه وتعالى فتح على قلبه آمن بالله وشكر نعم الله، فهنيئا له. الله يجعلنا من الشاكرين. اللهم إنا نسألك في نهاية هذا الحديث: وأنت الكريم الذي لا أكرم منه، والرحيم الذي لا أرحم منه، والعظيم الذي لا أعظم منه، والعزيز الذي لا أعز منه. اللهم يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمها، تعطيها من تشاء وتمنعها من تشاء. هب لنا رحمة من عندك، هب لنا رحمة من عندك تشفي بها قلوبنا من أمراض الشبهات والشهوات، تشفي بها أبداننا من الأوجاع والأمراض والأسقام، وتشفي بها أرواحنا من الهموم والغموم والأحزان يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اكتب للإسلام وأهله في كل مكان عزا ونصرا وتمكينا، واكتب للكافرين والمنافقين والرافضة الحاقدين ذلا ومهانة وقهرا. احفظ هذه البلاد وبلاد المسلمين من كل مكروه. اللهم أصلح الراعي والرعية والأمة الإسلامية. ربنا وتقبل دعاء، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا.